يخليها تكرهها خالص، مش هي بتحبها عني. بص الاول كده حد شايفني، والله يخليها تكرهها خالص. هي مش بتحبها وتقول لي ايه سلفتك ومش عارفه ايه، كتر كمان شويه علشان العمل ايه يعمل، تقول لي سلفتك ومش عارفه ايه وانا بحبها ايه عنك وكويسه مش عارفه ايه. انا بقى هعملها عمل بس كده. ما اطلع اشوف البنت غيرك. تعملي ايه؟ مين انا؟ هي انت بترشي ايه؟ لا انا ما برشش حاجه، ما بعملش حاجه. ما عملتيش حاجه؟ ما بعملش ليه؟ حاجه. امال ايه اللي بترشيه دي؟ ما برشش حاجه. ما برشش وانا حاجه. بقول غيرت ليه فوق وسايبه لي العيش تحت. معلش يا ماما انا نازله اهو. انا نازله اهو. امال ايه دي؟ ايه مفيش حاجه. سنتك سود، سنتك سود، ده انا هوديكي في ده. ليه يا ماما؟ عملها عمل؟ لا انا ما عملتش حاجه. بعود عيان على طول. سنتك سود، ده انا هوديكي في ده. انا ما عملتش حاجه. انا ما عملتش حاجه خالص. ماشي عملتش اوريك.